يحيينا على التوحيد ويميتنا على التوحيد. الله الله بالتوحيد يا أخوان، الله الله بالسنة، الله الله بإحياء السنن وقمع البدع. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم بهذا الأمور. أما العمرة أيها الإخوة بارك الله فيكم، لأن يمكن البعض قد يغفو، نأخذها وانتم صحصحين. العمرة نأخذها في دقيقة أو أقل إن شاء الله. طيب، وهو كما قلنا تذكير. إذا وصلنا شفنا السكن جاهز استلمنا وسكننا. طيب، وبعدين اللي يبغى يريح يريح. المهم انك ايش؟ ما تغطي راسك، ما تطيب، ما تلبس المخيط اللي هو سروال او هاف او غير ذلك او فنيلة. طيب، ما تلبس هذا مخيط، ما تلبس الا بعد ان تحلق. اخر يعني عمل من اعمال العمرة. طيب، فيه احد الاخوة سئلني الازار بعضهم يجي مخيط، صح ولا لا؟ يجي مخيط جاهز تلبسه، هذا ما في بأس. لما يقول لك يعني المخيط انك ما تلبس المخيط، المخيط المقصود فيه ايش يا اخواني واخواتي؟ اللي هو مفصل على الجسم، عرفت؟ اللي هو مفصل على الجسم. والا اذا شلت المخيط هذا مخيط ولا لا؟ مخيط صح؟ نعم، كله مخيط فيه خيوط. فالمخيط اذا هو المقصود فيه المفصل على الجسم. طيب، وصلت الى مكة إلى السكن، الأفضل أنك تغتسل علشان النشاط والحيوية، وكذلك الأفضل ومن السنة أنك تغتسل، ثم تذهب إلى الكعبة. طبعا يا أخوان إله مكة سكننا في محبس الجن في فندق إله مكة، من أفضل الفنادق إن لم يكن هو أفضلها في هذا وقريب من الباص، مو في المكان الأعلى اللي تركب وتروح وتقطع الشارع، لا، الصفة القريبة من الباصات، تنزل من الفندق على طول إلى الباص، بتحصل الباصات تركب يوديك إلى تدخل من باب السلام، ثم تذهب إلى العمرة من باب السلام. يحطك الباص تنزل إلى ساحة الحرم باب السلام، تدخل من هناك وتوجه إلى الكعبة. طبعا دخول الحرم كدخول أي مسجد، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم افتح لي أبواب رحمتك. فإذا وصلت إلى الكعبة ما في أي دعاء ولا تذهب إذا رأيت الكعبة خلاص ما تلبي، توقف التلبية. طيب، من السنة للرجال أن يتبعوا. الاتباع ما هو؟ من السنة يعني تجعل يدك اليمنى، يعني الرداء تحت اليد، بهذه الطريقة فقط في الطواف. إذا خلصت الطواف 7 أشواط خلاص ترجعه تروح تصلي ركعتين. طبعا إذا وصلت من وين تبدأ؟ من الحجر الأسود. الحجر الأسود مكتوب فيه الله أكبر الله أكبر. طيب، أنا ما ميزته، هناك في ليت أخضر على يمينك، ليت أخضر بتحصل ليت أخضر على الطوفة، تبدأ من هذا المكان بسم الله الله أكبر وتطوف. إيش أقول؟ هل ورد شيء معين؟ لم يرد ذكر معين إلا عند الركن اليماني، بين الركن اليماني والحجر الأسود، ألا وهو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الركن اليماني اللي هو قبل الحجر الأسود، قبل ما لما تأخذ لفة قبل ما توصل للحجر الأسود، هذا هو الركن اليماني. طيب، تقرأ القرآن، تدعو للوالدين، تدعو لك، تدعو لذريتك، لإخوانك، للمسلمين، للمستضعفين،